السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا بيكو يا حبيبي الحلوين النهاردة هنحكي قصة جديدة عنوانها اديك الحكيم وقبل البداية يلا بينا صالوا عن نبي عليه الصلاة والسلام كان يا مكان في سالف الأزمان والعصر والقوان كان فيه فلاح طيب بيصحى كل يوم الفجر يتوضى ويصلي ويجهز أدواته ويستعد لعمله قبل شروق الشمس اعتاد كل يوم انه ياخد الحمار معاه علشان يساعده في أعمال الحقل ولما يرجع الفلاح يحط للحمار برسيم كتير لأنه تعب طول النهار في الشغل ياكل وينام على طول أما الكلب كان بيهتم بحراسة البيت والمزرعة طول الليل وفي يوم من الأيام قد على بال الكلب فكرة غريبة رح للحمار وقال له إيه رأيك يا صاحبي أنا عندي فكرة كويسة قوي نتبادل أنا وانت أدوارنا أنا أروح الحقل مع الفلاح وانت تقعد هنا تحرص البيت والمزرعة وافق الحمار على طول من غير ما يفكر في الوقت ده مين سمعهم؟ سمعهم الديك اللي كان واقف على سور المزرعة قريب منهم وقال بصوت عالي وهو متدايق كوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوه ايه هالكلام الغريب اللي بتقولوه ده ماينفعش خالص كل حيوان مننا ربنا خلقوه له وظيفة معينة بيعملها رد الكلب ماكانش عاجبه الكلام ابدا واقال لديك انا والحمر احرار كل واحد مننا ياخد الدور اللي هو عايزه ويعمل الشغل اللي هو نفسه يعمله وقال للحمار سيبك من الكلام اللي بيقوله اديك ده ده كلام مش مهم خالص بس في حاجة مهمة لازم تعملها ازاي نقنع الفلاح بالفكرة ها خطرت على بال الكلب فكرة وقال للحمار لازم تتظاهر بالمرض ولما ييجي الصبح وييجي الفلاح ياخدك هيلقيك مريض هيسيبك على طول وفعلا لما جيه الصبح وقام الفلاح علشان ياخد الحمار لقى بيعرجه مش قادر يقوم فسابه على طول واتمناله السلامة اخد الفلاح الكلب معاه هم الحمار دنه نايم طول اليوم ولما صحي كان زهقان جدا ومش لاقي اي حاجة يعملها والكلب اضى اليوم كله يجري بين الحقول والاشجار ومعملش اي حاجة مفيدة ولما غربت الشمس استعدت الفلاح انه يرجع بيته ولما وصل نام الكلب فورا في الوقت ده كان الحرامي عمال يلف حولين المزرعة ويدور ولما لقى الكلب نايم دخل بالراحة واخد الحمار اللي حاول انه مش يمشي مع الحرامي بس اديك حسب الحرامي وقعد يأذن بصوت عالي كتير قوي لغاية ما الفلاح سمع صوته واستغرب جدا وقام يشوف ايه سبب اذان الديك في الوقت ده لقى الحرامي بيحاول يسرق الحمار اول ما الحرامي شاف الفلاح خاف وهرب بسرعة صح الكلب على صوت الفلاح والديك ولما شاف الحرامي بيهرب فهم غلطه وادرك ان ده كان دوره وندم انه ما سمعش كلامي اديك الحكيم وتوتا توتا خلصة الحدوتا